السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مع فيديو جديد. النهارده احنا في معرض اي جي موتورز ومعانا عربيه هيونداي توسان موديل 2023 الفئه الرابعه، الفئه اللي قبل الاخيره، بسعر 1.900.000 جنيه مصري. هنتعرف على مواصفات الفئه دي في الفيديو. بالنسبه لهيونداي توسان فهي عربيه اس يو في مدمجه، تنزل مصر عن طريق توكيل جي بي غبور. بالنسبه للموتور فاول حاجه وانت بتفتح الكبوت هتلاقي فيه بطانه في الكبوت عشان تعزل الصوت والحراره اللي جايين مع الموتور عن باقي جسم العربيه، ودي طبعا حاجه كويسه في العربيه، لكن مفيش مساعدين للاسف تقدر ترفع بيهم الكبوت. بالنسبه لقوه المحرك فبيكون 1600 سي سي تربو، 180 حصان، 265 نيوتن، عند 1400 لفه في الدقيقه. المنظومه دي متوصله بفتيس دي سي تي او دول كلاتش. المنظومه دي بتستهلك بنزين 6 لتر و2 من 10 كل 100 كيلو، وتسارع العربيه من الصفر ل 100 بيكون في زمن 9 ثواني. السرعه القصوى للعربيه بتكون 201 كيلو متر في الساعه. ده فيما يتعلق بالموتور. تعالوا بقى نتكلم عن شكل العربية من بره وتجهيزاتها. أول حاجة مقدمة العربية هجومية رياضية جدا. الشبكة مع الفوانيس تحسها قطعة واحدة، يعني في كل العربيات بنلاقي الشبكة والفوانيس دي حاجة ودي حاجة، لكن الشبكة هنا مع الفوانيس قطعة واحدة على شكل هرمي. الشبكة فيها حاجة اسمها الهاف ميرور، بمعنى أصح المستطيلات الصغيرة اللي في الشبكة دي أو الأجزاء الصغيرة دي لما الفوانيس بتاعت العربية بتطفي بتلاحظ انها زي ما تكون بتنور او زي ما تكون بتدي نفس اللون بتاع الفوانيس بالظبط. فشبكه طبعا جميله جدا، والشكل ده اصلا شكل معتمد في عربيات هيونداي الموجوده حاليا. شايفناه بقى في الباين، وبرده موجود في الفيرنا الجديده بس هي مش موجوده في مصر، وموجود برده في الهيونداي سي ان 7. برده في هنا حساسات ركن اماميه منتشره او متقسمه كده او متوزعه على الاكسدام الامامي. فوانيس طبعا الاضاءه كلها ال اي دي، فوانيس اضاءه ناريه عباره عن 4 فوانيس تحت بعض، وفي جنبها الفانوس الاساسي وتحتيهم بقى الفوجات. بالنسبه لتحت الديفيوزر ده في فتحات التهويه. برضه فوق الكبوت من فوق في 4 خطوط بالطول كده. الخطوط دي يعتبر بيدوا ثبات للعربيه اكتر على السرعات العاليه، والخطوط دي مكمله بقى كمان مع جنب العربيه ومع الخلف. لو هنروح بقى لجنب العربيه فطول قاعده العجلات هنا بيكون 2 متر و70 سم، والخروج الارضي للعربيه 17 سم، والجنود بتيجي مقاسها 19 بوصه، جنود بنقشه رياضيه. بالنسبه للتجهيزات فهنا زي ما لسه قايلين ان في هنا الخط ده مكمل كده يا جماعه، العربيه فيها خطوط كويسه جدا او فيها خطوط جميله جدا وانسيابيه مع بعضها بتدي للعربيه شكل جامد جدا، يعني خصوصا بقى لو بصيت على العربيه من فوق. كمان بقى فيها اقواس كاوتش هنا مكمله برده مع العتب لورا، برده دي لونها اسود، دي بيكون في كل العربيات برده لونها اسود حتى العربيه لو مش لونها اسود. المرايات هي ضم الاغلاق مع قفل وفتح العربيه، وبيكون فيها اشارات جانبيه، كيلس انتري في باب السائق وباب الراكب الامامي. الازاز اللي ورا بيجي فاميه، برده فتحه سقف وفي روف راكس بينه بلاك كده. لو بقى نرجع ورا في العربيه من ورا فهنلاقي ان في هنا في الاول خالص فوق اشاره الفرامل اللي بتيجي جوه السبويلر المدمج. بعد كده بقى الازاز الفاميه. هنا عربيه هيونداي تحسها لازقه اساسا لازقه في الازاز، يعني مش عربيه بارزه، لا هي تحسها جوه الازاز نفسه. بعد كده بقى الفوانيس البار اللي في النص، طبعا الفوانيس كلها ال اي دي، البار اللي في النص بتاع الاضاءه مع الفانوسين اللي في الجنبين اللي زي ما يكونوا علامه اتش كده او زي ما يكونوا نابين، شكل شيك جدا طبعا. بعد كده التجهيزات بقى اللي في العربيه من ورا هتلاقي هنا في كاميرا خلفيه، حساسات الركن الخلفيه. بالنسبه للشنطه مساحتها 503 لتر. طبعا المساحه دي بتكبر مع تاني الكاميرا الخلفيه. فيها ستاره تقدر بقى تشيلها كده عشان خاطر توسع المكان. ما ينفعش اصلا تحط حاجه على الستاره دي، الستاره دي طبعا ضعيفه جدا. التجهيزات اللي جوه الشنطه في وحده اضاءه هالوجين، وفي اماكن تعليق الاكياس، وفيها برضو مدخل 12 فولت. لو هنخش بقى جوه العربيه هنلاحظ اول حاجه ان العربيه جوه متطعمه كلها بالجلد، يعني في هنا الباب هنا فيه من فوق سوفت ماتيريال بلاستيك، بس بلاستيك مش ناشف، يعني حتى من الصوت بتاعه مش ناشف قوي. تحتيه بقى القماش اللي موجود في بطن الباب. تحتيه بعد كده التطعيمات اللي بالجلد اللي هي بتاعت مسند الكوع. لو انتقلنا بقى للكنبه، الفرش هنا بيجي جلد في الكنبه، جلد كويس جدا. هنا من ضمن التجهيزات بتاعت الكنبه في مسند يد، في 2 كاب هولدر. المساحات طبعا زي ما انتم شايفين مساحات كويسه جدا، 5 صوابع وشويه كويسه جدا، وطبعا برضه مساحات السقف كويسه.
بالنسبه لنفق الفتيس هنا مش عالي ومش واطي، يعني نفق الفتيس موجود برضه، يعني مش عالي ومش واطي بس موجود، بس برضه مش هيضايق قوي اللي قاعد في النص. كونسوله وسطيه هنا فيها فتحات تكييف بالطول، وفي 2 مدخل يو اس بي تايب اي. لو طلعنا بقى قدام هنلاقي برضه نفس التطعيمات اللي في الباب زي اللي ورا، بس هنا بقى مساحات تخزين اكبر شويه. في هنا مثلا يد جلد، جواه مساحه تخزين كويسه جدا بس مفيش جواه اي تجهيزات. قدام شويه بقى نلاقي فرم يد الكهرباء، هنلاقي بعد كده الدرايف مود، في الدرايف مود سبورت وايكو ونورمال. بعد كده نلاقي الفتيس شيفت باي واير، هنلاقي بعد كده 2 كاب هولدر. قدام شويه بقى نلاقي اكسسوارات، وهنلاقي هنا مدخل او نلاقي هنا الشاحن وايرلس اللي موجود بالفئه الرابعه. بعد كده بقى المدخل 12 فولت والاثنين مدخل يو اس بي تايب ايه. فوق شويه بقى هنلاقي وحده التحكم في التكييف التاتش، الاختصارات اللي موجوده. بعد كده هنلاقي شاشه 10 وربع بوصه. الشاشه دي يا جماعه جميله جدا كامكانيات، لكن انا من وجهه نظري شكلها يعني مثلا لو خلوها مثلا زي بتاعه مرسيدس كده، يعني انسيابيه اكتر. بس هي طبعا اندرويد اوتو بقى وابل كار بلاي وفيها حاجات كويسه جدا، فيها اختصارات تحت برضو، وفيها برضو فيها اللي هي النافيجيشن او الجي بي اس. نخش بقى شمال شويه هنلاقي شاشه العداد الديجيتال او الفول ديجيتال كمان 10 وربع بوصه، تقدر بقى تتحكم فيها برضو او تشوف فيها بقى الالوان اللي بتتغير مع الدرايف مود. بعد كده الطاره المالتي اللي بتتحكم عن طريقها في الشاشه، وفي كمان مثبت السرعه، في وراها بدال شيفتات او الشيفت بادلز. الماتيريال بتاع التابلو ماتيريال حلو جدا، سوفت ماتيريال برضه، هو مش جلد بس سوفت ماتيريال. يعني فتح السقف كويسه جدا يا جماعه، فتح السقف بانوراما بتفتح يعتبر لحد نصها، بس هي كلها ازاز يعتبر، بس بتفتح لحد نصها، نص التاني ما بيفتحش، بس كلها ازاز. طبعا بتديك رؤيه كويسه جدا العربيه، لو فتحتها طبعا بتديك برضه تهويه كويسه جدا للعربيه. وبعد كده وحده الاضاءه هنا برضه الشماسات اللي ما فيهاش مرايات للاسف على الناحيتين. العربيه من ناحيه وسائل الامان والسلامه ففيها 6 ايرباج، فيها اي بي اس، اي بي دي، اي اس بي، فيها طبعا كاميرا خلفيه، حساسه ركن اماميه وخلفيه، كي اس انتري، فيها هنا ستارت وستوب انجن. يعني العربيه فيها وسائل امان كويسه جدا. طبعا الماتيريال بتاعها كويس جدا من جوه. العربيه موجوده في معرض اي جي موتورز بسعر 1,900,000 جنيه زي ما قلنا. لو عجبك الفيديو بقى دعمنا بلايك وسبسكرايب لو لسه اول مره تتفرج علينا، فعل زر الجرس عشان يجيلك كل جديد، ونقابلكم ان شاء الله مع فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.